Bien sûr على نار قليله، ونحركو باش ما يلصقش bien sûr، ونوريه لكم ان شاء الله واجد. ها هو الطبق تاعنا واجد بعد ما خليت العدس ديالي تجمر شوية، طاب على غردو، هاو جا هايل وطاب très très bien. نتمنى انكم تجربوا العدس على طريقتي ويعجبكم ان شاء الله. وكما نعرفوا انه العدس من الاغذية الصحية اللي لازمنا نتناولوها. انا راح نقدم العدس هذا مع المطلوع، مطلوع الطاجين تاع سميد، وفيه bien sûr شوية فرينه برك دارته لي.